عسلامة، مرحبا بكم كالعادة في غالية كويزين. اليوم جيتكم بعجة بالمرقاز بنة عالمية باش تعجبكم على الاخر وان شاء الله تجربوها. اول حاجة خذيت الطنجرة متاعي، حطيت فيها شوية زيت زيتونة، بعد حطيت المرقاز مقصوص، خليته يتقلى شوية، نقعد نحرك هكا باش ما يتحرقش. رحيت 4 كعبات طماطم وزدتهم على المرقاز. ونحرك شوية ومن بعد نزيد مغرفة كبيرة طماطم معجونة. وزدت شوية ثوم مهرس. ونقعد نحرك حتى لين المكونات الكل تدخل في بعضها. بعد زدت مغرفة ونص صغيرة تابل وكروية وزوز مغارف صغار فلفل أحمر، ونخليها تتقلى شوية على نار هادية. بعد ما تقليت هكا بعد بدريجين زدتها ماء سخون وخليها تنشف عقلها على نار هادية. كي قريب الطيب حطيت زوز قرون فلفل مقطعين. لهنا طابت سهي، فقرت كعبتين عظام وحطيتهم فوقها وغطيتهم باش العظمات يطيبوا، وطفيت على الغاز. بعد رشيت عليها شوية بصل ومعدنوس مقصوصين. وهكا كانت النتيجة متاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم، و bye bye في ال recette الجاية.